اعمل انا وياكم سمك مقلي مقرمش كتير طيب. رح جيب السمك الفيليه وقطعه، رح قطعه بهذا الشكل. وهلا خلينا نشوف البهارات مع بعض. رح جيب طحين، رح جيب ملح، رح جيب فلفل اسود، رح جيب بودرة الثوم، بودرة البصل، وكزبرة يابسة. وهلا رح حرك المكونات مع بعض. رح جيب السمك اللي قطعته وحطه الطحين، بعدين هيك بيطلع معي. وهلا رح اخذهم للقلي، رح نزلهم بالمقلاية وما رح كتر. وشوفوا ما احلاه بعد القلي بشهي. هلا هيك صار جاهز لنغطسه بصوص الطحينة. رح تقولوا لي شكرا امورتي كتير طيبة با. مرحبا، اليوم رح اعمل انا وياكم تسقية بالزيت. قطعت الخبز، رح ضيف عليه كمون، وكمان رح ضيف عليه ملح وحسب رغبتكم. هلا رح اقلبهم مع بعض حتى يتجانسوا مع بعض، ورح بلش بتحضير الفقسة. هلا رح احط ثوم بالخلاط سن واحد، ورح اجيب بيكربونات صوديوم ربع معلقة صغيرة، وملح حسب رغبتكم، وكمان كمون. ورح اجيب زيت نباتي، ورح اجيب زيت الزيتون، يفضل يكون قديم. هلا رح اجيب مي من مية السلق، ورح اضيفها كمان على الخلاط، وهيك رح يطلع معي الشكل. ورح بلش بالخلط، رح يطلع معي شكله مثل كأنه حليب وكتير لذيذ. شوفوا المنظر كيف، هيك نكون تأكدنا انه الفقسة جاهزة. هلا رح احط الحمص على الخبز، ورح حركهم مع بعض شوي، ورح ضيف الفقسة عليهم، ورح ضيف كمان البقدونس ورشة كمون. وهلا شوفوا كيف المنظر بشهي وكتير لذيذ. ألف صحة وهنا على قلبكم.